طالما أن مصدر بذورك موثوق وتخزن في مكان جاف فلن تقلق كثيرا. هناك شيء واحد أو شيئان يجب الحذر منهما، خاصة إذا كنت تقوم بتخزين البذور بكميات كبيرة. لا يمكن للفطريات أو الطفيليات أن تفسد الإمدادات الخاصة بك فحسب، بل أن بعضها قد يتسبب أيضا في ضرر للطيور. إذا لم تكن حريصا عند اختيار مصدر البذور أو إذا كنت غير نظيف فقد ينتهي بك الأمر مع مجموعة من البذور الملوثة. البيض واليرقات لبعض الطفيليات الشائعة ليس دائما واضحة للوهلة الأولى، ومن السهل افتراض أن البذور على ما يرام. إذا كنت تستطيع رؤية كائنات صغيرة تزحف من خلال البذور، لقد تعرضت لغزو واسع النطاق لبعض الحشرات غير المرغوب فيها. إذا كانت البذور ذي رائحة رطبة أو عفنة فالإمدادات ستكون قد أفسدت بفضلاتهم والبيض الخاص بهم. فتخلص من مخزونك وتحقق مع المورد الخاص بك، فهل يمكن الخطأ منه أم أن بيئة التخزين الخاصة بك هي المشكلة؟ بشكل عام سوف تتجمع الخنافس والسوس في قاع حاويات الطعام، لذلك يستحق إجراء فحص شامل في كل مرة ينفذ فيها صندوقك، وسيساعد التنظيف الشامل لمساحة التخزين بالكامل في منع تكرار المشكلة على الفور. الكثير من الحشرات والفطريات قد تكون ضارة بصحة الطيور أيضا، لذلك فلنشاهد معا أنواع هذه الطفيليات وكيفية علاجها أو الحماية منها. إذا ظهرت هياكل تشبه الخيوط في الحبوب وتدمجها مثل شبكة فوضوية، فأنت تشاهد عمل يرقات عثة الحبوب، فإنها تحيك شرنقة الحريق قبل أن تتحول إلى عث بالغ. يضع هذا العث الكثير من البيض، وبعد أسابيع قليلة من ظهورها سيكون هناك العشرات من اليرقات تتلوى خلال بذور الطيور. يقوم بعض مربي الطيور بعلاج الحبوب الموبوءة بالعث عن طريق تجميدها لبضعة أيام لقتلهم. وهذه الحشرات نفسها ليست سامة للطيور، لكن يجب تجنبها، وهذه الطريقة جيدة طالما لم يفقس البيض. إذا وصلت البذور الخاصة بك بالفعل إلى مرحلة البنية الشبيهة بالخيوط فلن تكون قادرا على إنقاذها، فعليك التخلص منها في هذه الحالة. يمكنك أيضا شراء مصائد عثة تعتمد على الفيرمون، فإذا اخترت استخدام هذه الأفخاخ فاحرص على إبقائها بعيدة عن متناول الطيور التي تطير خارج الأقفاص لتفادي التصاق الريش على الجزء الداخلي للفخاخ. بعض الحلول الطبيعية وهي أكياس الأعشاب، وتشمل هذه المكونات المصابة أوراق الغار، القرفة، القرنفل والأوكاليبتوس، قشر الليمون المجفف والفلفل الأسود. فيمكنك أن تضع أي من هذه المكونات في حاوية البذور السليمة لحمايتها من أي غزو طفيلي. غالبا ما يصعب رؤية الخنفساء، وهناك ما يقارب من 10 أنواع من طفيليات البذور، وتحديد الأنواع أقل أهمية من اتخاذ إجراءات فورية. جميع أنواع خنفساء الحبوب تمثل نفس المشكلة، والعلاج لنوع واحد يعمل على الجميع. لا يمكنه رؤيتها دائما على الفور، لكنها تطير ويصل طولها من مليمتر إلى 3 مليمترات فقط.
ويمكن أن يصبح سوس الحبوب مشكلة أيضا، فهم لديهم أنف طويل مميز ويصل طولها إلى 3 مم كذلك. عليك أن تتحقق من الحبوب فرديا لتمييز أي ثقوب بها. هذا هو المكان الذي اقتاتت منه هذه الحشرات وعششت فيه يرقات السوسة. إذا لم يتم حفظ بذورك في حاويات محكمة الإغلاق فسوف تصبح ملعبا لهذه الخنافس. إذا واجهت المشكلة مبكرا قبل أن تبدأ الرائحة المتعفنة فيمكنك تجميد البذور على دفعات لمدة 48 ساعة لقتل الخنافس. إذا كانت المشكلة هي السوس فأخذ البذور من المجمد بعد 48 ساعة واتركها لمدة يومين لترتاح، ثم تجمد مرة أخرى لقتل الناتج من البيض. وعليك أن تمنح مساحة التخزين الخاصة بك أيضا نظافة تامة في نفس الوقت. إذا طورت المستلزمات الخاصة بك رائحة تعفن مع عدم وجود علامات واضحة على الخنافس أو العف فقد يرجع ذلك إلى العف. عف الطحين هو أكثر المذنبين شيوعا في هذه الحالات من التسوس، ومن المحتمل أن تكون قاتلة للطيور إذا تم تناولها. هذه الطفيليات دقيقة جدا وصعب رؤيتها في كيس صغير من الدقيق، وأسوأ ذلك في كيس من الحبوب. بعضها غير مرئي للعين المجردة، لكن رائحة التعفن هي الهبة في هذه الحالة لتمييز وجودهم. للتحقق من وجود العف ضع كومة من الحبوب أو البذور في وعاء صغير واملأ الوعاء بالماء، واجعل جوانب الوعاء تلامس الماء قدر الإمكان. إذا كان العف موجود فسوف يطفو من خلال الحبوب الموجودة في الوعاء مثل ديدان الأرض في التربة، مما سوف تظهر على البذور فوق الماء. وقد يكون هناك عدد قليل من الحبوب ملقاة في جوانب الوعاء أيضا. للأسف في هذه الحالة لا يوجد علاج آخر غير التخلي عن البذور وتنظيف مساحة التخزين الخاصة بك.